السلام عليكم الاخوه، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نناقشوا فيه ونهضروا فيه شي شوية بخصوص الناس اللي كيقولوا لك اودي العقار ما لقينا، لا عقار ما لقينا والو. كيفاش هاد الناس هادو كيلقاو فرص؟ كيفاش ما كيلقاو؟ غادي نعطي واحد المثال بسيط وصغير. كاين واحد السيد كيقلب على بقعه، جاب واحد الصديق على اين. قلت ليه ماشي مشكل، قلت ليه يه بدات نتصل بواحد السمسار. السمسار كانت تعاملوا معاه، اتصلت به، جبت ليه بقعة زوينة بواحد الثمن جد مناسب. قلت لها هي اول حاجة قالها هي صافي، ما عندنا ما نديرو بالسمسار، غادي نمشيو مباشرة عند مول الارض، يعني ناكلوا السمسار. راه هذا هو الاشكال. نتمنى الصورة توضح لكم شي شويه. يعني انايا كندخل السوق، فاش كندخل السوق شكون اللي غادي يوقف معايا باش يوري ليا بقع ويوري ليا برطمات ويوري ليا؟ فاش كنمشي عند السماسريه اش كنلقى؟ كنلقى دوك جوج الانواع ديال السماسريه، واحد النوع اللي هو حريفي وخدام مده هو في السوق وشاف الانواع ديال الناس، وكاين دوك السماسريه اللي مساكن الله يحسن العوان، يلاه باديين ما عارفينش. الحريفي لكن ما كتهضر معاه شوف واش انت يعني عارف اش بغيتي، كيوريك شي بقع ويعرف اش كتقلب والمسائل. وفاش كيلقى شي بقعة زوينة ولا شي affaire كما كيقولوا ولا شي همزه، راه ما غاديش يوريها لاي واحد، كيوريها لدوك الناس اللي كيثيق فيهم. يعني هذا سهل، مثلا تزرف السمسار سهل. مثلا غادي يوري لي بقعة يقول لي هي البقعه، نقول ليه ما بغيتهاش ولا واخا نفكر، ويمشي ونرجع لديك البلاصة ونسول على مولاها. يعني سهل انني السمسار نزرفو. ولكن من بعد ها هو هذا زرفو، هذا زرفو، اش غادي يولي السمسار يدير؟ السمسار غادي يولي يخدم مع الناس اللي كيثيق فيهم. مثلا حنايا السمسار كنعطيوه رزقو، نعطيوه رزقو، كنتهلاو فيه، بل بالعكس كيعجبنا الانسان اللي كيخدم ويجتهد ويقلب. والسمسار فاش كيمشي كيجلس مع مالين الارض ويفلتري وفاهم في ال domaine. هاد الناس هادو بالعكس كنشجعوه حيتاش كيهنيك وكيجيب لك affaire زوينه. اما بالخصوص الناس مثلا اللي كيقلب على سكن ولا شي حاجة كيعتقد انه مثلا مشطر ما غاديش يصور مع حتى واحد والو، فهمتي؟ نتمنى الصورة توضح. يعني كما هذا اول حاجة قال لي صافي، مع مشينا عند مول الارض وجلسنا معاه، قال لي صافي ما عندنا ما نديرو بالسمسار، دابا كنعرفوا مول الارض. قلت له لا صاحبي، قلت لي قلت لي دير لنا مشاكل اصاحبي، راه السيد الصديق ديالي، الا ما بغيتيش السمسار ما تمشيش عنده. ماشي انايا نمشي عند السمسار ويوري لي بقعة وفي الاخير نزرفو، حتى شرعا راه ما مزيانش. ما بغيتيش السمسار ما كاينش اللي يبززو عليك، سير اخويا قلب بلا سمسار، سير دخل افيتو، دخل الفيسبوك وقلب ودور. كما كاين الناس كيقلبوا بلا سمسار وكيلقاو، سير انت قلب ودور. المهم يعني الانسان يكون معقول، الضرر ما كتبغيش الراس ما تبغيش لخوتك، وهذا ما كان. وراه السماطريه راه فيهم وفيهم، كاينين السماطريه تبارك الله اللي عندهم المشاريع ديالهم بدون قداش كاع ما كتبان لي، وتبغي انت تسخسخو على والو، تقول لي جيب لي هادي جيب لي هادي. خص على الاقل الانسان يكون فاهم بعدا اش بغا ويفهم شويه. هذا هو الاشكال اللي كاين، ما كاينش يعني الثقة ما كايناش، هذا هو الاشكال. ونتمنى الصورة توضح لكم، والتحيه لكم جميعا.